مصممين لعبة دوم برمجوها بطريقة بسيطة وخلوها قابلة للتعديل من أي شخص، وشوية شوية بدأوا الناس يشغلوها على أجهزة مختلفة لما صار الجمهور يشطح ويجيب أجهزة مرة غريبة ويشغل عليها دوم، وصار ذا ميم منتشر بين جمهور دوم لدرجة إنها وصلت لمراحل غريبة جدا. يعني في واحد شغلها على مايكروويف، وفي واحد شغلها على كاميرا، وفي واحد شغلها على سيارة. وخليني أقول لك بعض الأشياء اللي اشتغلت عليها لعبة دوم وعد معاي. شغلوها على أبل واتش، شغلوها على آلة حاسبة، شغلوها على كاميرا، شغلوها على طابعة، شغلوها على زر كيبورد، شغلوها على تاتش بار حق الماك بوك، شغلوها على جوال قديم، شغلوها على جهاز ATM صراف، شغلوها على جهاز كشف الحمل، وحتى شغلوا دوم داخل دوم. What the hell is going on؟ اعطوني رايك في التعليقات، وش اغرب جهاز شفت دوم تشتغل عليه؟